شوفوا الفيديو ده كده معايا يا جماعة. من يومين اتفاجئنا بخبر مركب هجرة غير شرعية غرقت بكل اللي فيها، وحتى الآن مفيش أي أخبار عنها. والفيديو ده منتشر لشباب محبوسين في كامب في اليونان من غير ولا مية ولا أكل. اللي كان معاه قرشين بياكل ويشرب منهم خلصوا، ودلوقتي قاعدين في كامبات منها البرد اليوناني الشديد. هدومهم دابت وما معهمش غطا ولا فلوس ولا حد عبرهم حتى الآن. ونزلوا أكتر من فيديو استغاثة، ولسه برضه حتى الآن مفيش خطوة إيجابية اتخذت لصالحهم. اللي عايز أقوله بقى إن الطريق ده كله بهدلة ومرار. ده لو وصلت والمركب عدت بيك على خير. اللي بيسفرك ما بيفرقش معاه المركب توصل ولا تغرق بكل اللي فيها، لانه بياخد فلوسه مقدمه ولا يهمه حياتك ولا تفرق معاه انت اصلا. وفي حاله لو غرقت بتكون خلاص انتهيت انت وكل احلامك واحلام اللي وراك ومتعلقين في رقبتك وعشمهم فيه. لو وصلت هتتبهدل بهدله السنين، ولو وقعت في مشكله هيبقى صعب جدا تلاقي حد يقف معاك، حتى دولتك نفسها، لانك سايبها هربان. والقانون بيحمي اللي بيمشي معاه مش ضد. من الاخر لو خلاص ضاقت بيك وقررت تسافر، تعالى على نفسك ودور على طريق شرعي تدفع فيه شوية زيادة لحماية روحك. ولو روحك مش غالية عليك، اكيد غالية على اهلك اللي املهم بعد ربنا فيه. وصل الفيديو ده لغيرك بفولو ولايك وشير وصل عنه.